بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج، azul fellawen، azul الجزائريين اللي عايشين في تمورت القربة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie, à l'étranger. خاوتي، يعني اليوم نهضر على عندها 2 jours حتى الصحف الجزائرية يعني هضروا عليهم كاع، هي l'affaire تاع فلة عبابسة الى اخره. واش قالت؟ يعني قالت انا ماشي بنت حركي، ما المسؤولين ما مدوليش قيمه. كيف ما مدولكش قيمه؟ انت تدي اي حفلة تدي 230 مليون والى اخره، هذه هي القيمه. يعني قيمتك هي مليار ماشي 200. انت ما تستاهليش même pas 50,000، كيما يقولوا 50,000 تاع الجزائر، الورقة هذيك ما تستاهليهاش. Deuxièmement, le parlement، يعني واحد تاع النواب، البرلمان كيما يعيطوا في الجزائر، البرلمان، النواب، هي نعيمة ماجر، يعني دافعت عليها وقالت يا ودي انا ما ندافعش. تهدر على اليوم يهضروا احد الاخوة هو طارق بعمري اللي مسكين تجوجا dernièrement، على ما تهدرش على المفقودين، على ما تهدرش على واسمو على المناضلين الحقوقيين. لا لا، تهدر على فلة عبابسة. سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله. يعني باش تشوفوا يا خوتي، حبيت نقول لكم كاع الهضرة هذه، les gens ils peuvent pas changer un pays ولا ما تشونجاوش العقلية تاعهم. يعني علاش العقلية هذه تاع ندافع على فلان، ندافع على فلان، الاحزاب هذه لا، نحيوها نحيوها. علاش؟ Il y a des pays qui étaient pauvres, ils étaient pauvres، ما كاش، ما عندهمش même pas باش ياكلوا. يعني ال dernière الاخرى Sud-Afrique اللي كانت تحت لابارتايد. شوفوا l'idée، انسان l'idée وين لحقت، هو نيلسون مانديلا l'idée تاعو برك avec لا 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 avec le peuple يعني ils veulent ça. الشعب مشى معاه، حب هادشي، حب. شوفوا راهي la Sud-Afrique وراهي الجزائر. احد البلدان ماليزيا يا سيدي، l'Indonésie والماليزي وسنغافور. يا اخي كنا حنا، يقول لك حنا وراهم. اخر بلد هو بلد اللي استعجبت ورحنا ليه وشفناه الى اخره، هي chinois. يقولوا احنا الجزائر ياكلوا كتا يا اخي personnellement ما جيتش نسمع les médias manipulatrices و les journaux الاخر. علاش؟ Ils sont manipulés, les mondialistes حبوا هادشي تما. يا اخي واحد يروح للبلاد هذيك يشوف حقيقة شعب فخور بالثقافة تاعو. علاش؟ اي bâtiment جديد ولا نشوفوا une preuve, une empreinte كيما يقولوا بالفرنسي، يعني بصمة تاع الثقافة تاعهم. يعني les musées تاعهم باطل، تخلص ما والو. اي بلد اوروبي تخلص، تدخل ال musée تخلص. ويكتبوا لي الناس اللي مانيش ندافع على البلاد اللي رحت ليها، لكن واش حبيت نقول لكم، l'idée تاع انسان il a changé toute la société. L'idée برك كيفاش changea une société de 2 milliards, 1 مليار، كانوا 400 مليون في هذاك الوقت، il a changé tout 400 millions. Mais كيفاش la deuxième révolution هذيك مدها للشباب، يعني les brigades rouges اللي عيطوا لهم تما. اللي يمشي في الشينوا تلقاو des bandes rouges في le bras gauche، يعني هادوك هما الشباب اللي كانوا وما يعني ils sont pas payés, c'est volontaire، على حب البلاد، discipline، حقيقة discipline avec 2 milliards. ندخل مترو يا خويا استعجبت، واحد ما يقيس الاخر، discipline، يستناو la chaîne. 2 milliards، نضحك عليهم هادو. Je peux pas critiquer parce que حنا on critique des gens وما نديروش. هذا هو المشكل تاعنا حنا، غير الهضرة وما نديروش. Et pour critiquer il faut faire، ماشي imposer ses idées، لكن مد، انت تمد النظرة تاعك، الاخر يمد النظره، الاخر يمد النظره، نتفقوا. ماشي pour critiquer. كاين بعض الناس من 62 الى التسعينات نقولوا باسم الثوره. هايدا يا خاوتي. في الشينوا ما سمعتش انا يقول واحد بسم عندهم des télévisions ب l'allemand، بال français، ب l'anglais، ب l'espagnol، ب l'italien، كلش عندهم. Plus de, je crois, de 60 chaînes ولا هضر واش حبيت. سبحان الله، هذه يعني والانترنت باطل. احنا في الجزائر surveillé وتخلص تخلص، تما باطل، الويفي باطل، تدخل اي قهوة باطل، اي طابله مكتوب le mot de passe هذاك، تدخل باطل. وراهي الديكتاتور كيما يقولوا؟ C'est un pays ouvert. J'ai jamais vu un pays، يعني حقيقة لا الانجليز، لا فرنسا، لا الالمان، لا حتى في الطرقان تاعهم، الطرقان كاين des كيما يقولوا les marches électriques، كيما يقولوا يعني roulant électrique، تدخل normal. Les supermarchés تاعهم استعجبت خاوتي، métro direct، بال métro تحبط راك supermarché. سبحان الله، jamais شفتها. يعني علاه نقول لكم هكذا خاوتي؟ Les médias manipulatrices et les mondialistes اللي يحبوا هادشي، parce que علاش؟ وعلاش نقول لكم هكذا؟ Parce que il y a 2 ans de ça ولا un an، يعني قال لك المسلمين تما ناضوا. لا لا لا، نشوفوا شكون نوضهم من اللور. علاش ناضوا؟ علاش ناضوا؟ Parce que derrière, il y a toujours quelqu'un qui se cache toujours. علاش؟ Parce que انا رحت دوك البلاد هذيك وشت مسجد بالثقافة تاعهم الشينوازية، يعني l'architecture chinoise. عندهم كانت les minarets، عندهم يعني تاع الأذان تاعهم، ماشي importé، تاعهم، ومكتوب اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، ونقي، ما كاش نقي. يعني واش داروا؟ المسلم كي يروح لتما المسجد تاعك ما يخلص، لكن المسيحي يخلص 3 yuans. يعني هذه لا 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 الاخر. وتشوفوا يا خويا، استعجبت يا خويا خاوتي، والله غير استعجبت. يعني الانسان il faut pas يسمع حكى له واحد ولا يروح بالذات، il va faire son propre expérience كيما يقولوا، يديرها هو بالذات. كما قلت، كي يروح انسان يروح لدبي، واش من دبي؟ واش عندهم دبي؟ عندهم المال وعندهم les gratte-ciel ها واش كاين. يعني قال لك خرجوا من الصحراء الاخر، لكن ثقافة ما كان والو. اي musée كاش ما عندهم. واش من ثقافه؟ هي une preuve. تروح للبلاد، اي بلد، تشوف الثقافه، ثقافة تاع البلاد هذيك ثقافه. تروح للعراق تلقى ثقافة تاع العراق، تروح لسوريا كيف كيف، الجزائر عندنا. لكن هاد البلدان تاع الخليج ما كان اي ثقافه. هذا هو اللي حاب نقول لكم يا خاوتي. C'est pas que j'admire ce pays ولا عندي l'idéologie تاع، لا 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 لا. الحق يقال، هما خرجوا quand يعني انسان مد l'idée تاعو، الشعب il a changé. الشعب، c'est pas avec la force qu'il a changé، الشعب et la jeunesse. هذه المثل. واي تما sont très jeunes وعندهم peut-être 80 85% de la jeunesse في البلاد هذه. واستعجبت، والحق يقال. وحنايا عندنا الدين تاعنا يقول كلش، ما كان والو، الناس ما دير والو. يقول لك نتبعوا كدايا، ما داروا والو، تبعوا كدا، ما داروا والو، تبعوا ال laïcité. علاه حنايا نتبعوا؟ كما قال مالك بن نبي، حنا nous sommes un pays ولا كاع يعني العرب هي ثقافة l'imposé، ils imposent، يعني الثقافة importée، نحبوا la culture importée. هذه هي. والانسان اللي بحر la personnalité تاعو ماشي انسان، ما بقاش انسان. كي الكاس نحكمو في السماء ونطلقو، واش يدير؟ يتكسر. هذيك هي la personnalité تاع الانسان والثقافة تاع الانسان، ثقافة البلاد كي تروح. راح كلش. ونقول لكم يا خوتي السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.